متابعين أم سجود، مرحبا بكم. فيديو جديد. اليوم راح ندير لكم plat les cuisses الدجاج. عندنا الروز وبطاطا. الدجاج بعد ما غسلناه قطعناه، نحلوه هكا، نشرحوه هكا داخل باش تدخل فيه التتبيله. ونروحوا للمكونات. عندنا المكونات، عندنا البصل وملح، وعندنا كركم وزنجبيل، وعندنا فلفل وكمون وزعتر، وعندنا الثوم وطال، وعندنا كمية تاع الروز. دوك ندخل فيه كاع المواد اللي ذكرناها، نحضروها صح. تدمج المواد مع بعضها هكذا. نجيب الدجاج وطاب، ما نكسرش، ندير كمية قليلة وندخلها مليح في الدجاج. هي بعد ما دخلتها كامل في الدجاج، البطاطا اللي يبقى البطاطا دخلوا فيها كاع هذوك المواد اللي بقاو على الدجاج، ستفها. والروز درناها تفريشه من تحت. درنا ما تنساوش الملح والكميه تاع الماء على حساب الروز، على حساب الروز ديروا الماء زيدوا وديروا له بابي وندخلوه في الكوشة. نلتقي على طبق التقديم. وبعد الدجاج ما طاب نقلعوا له بابي ونحمروه هكا. ان شاء الله الوصفة تعجبكم، جربوها، تنساونيش j'aime commentaire. ونلتقي فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما.